تابعنا من كم يوم الانتخابات الرئاسية بتركيا بدون أي مفاجأة ربح الرئيس رجب طيب أردوغان. هو راح يكون موضوعنا اليوم مع دكتور عماد مراد. صباح الخير. صباح النور. رئيس جمهورية أو سلطان؟ سلطان وقيصر وديكتاتور. هي دغري بلشت بالحلقة بلشت هيك دغري؟ ايه بالعرض يعني سؤالك هيك جبرني حقيقة، لأنه ملفت أنه افتكرنا أنه تركيا ماشية بالسكة أو على السكة الديمقراطية الأوروبية الأمريكية، ولكن بشكل غير متوقع من الداخل التركي يعترفون أنه قيصر وديكتاتور وسلطان يشبه السلاطين العثمانيين. خلينا نبلش من الأول. رجب طيب أردوغان هو خلق بتركيا من عائلة بسيطة، تعلم هونيك. مزبوط. كيف لوصل شوي شوي ودخل على العالم السياسي؟ رح زيد على اللي قلته، عائلة فقيرة جدا. نعم. بأحياء تركيا واسطنبول الفقيرة. أول شيء خلق هو على البحر الأسود، بيو نقلوا كان عمره 13 سنة مع العائلة، هن 5 إخوة، على اسطنبول، لأن كان البي وصل لدرجة أنه ما يقدر يتحمل صعوبة العيش. ودائما العاصمة بتعطي أمل أنه أو المدن الكبرى بتعطي أمل، لأن أنقرة شغل أحسن. نقلوا على اسطنبول. باسطنبول حطوا بمدرسة دينية إسلامية. انتبه، تركيا واسطنبول دولة علمانية. الجيش كان مسيطر على الحكم طوال فترة طويلة، يعني مدة 40 سنة. الأحزاب العلمانية كمان كانت مسيطرة، وكان في صراع بين الجيش والأحزاب العلمانية، ولكن اثنيناتهم هدفهم الحفاظ على مبادئ أتاتورك، مصطفى كمال أتاتورك. هاي المبادئ العلمانية الأوروبية الغربية، التقاليد الأوروبية الغربية، ويجربوا ينسوا التقاليد العثمانية الإسلامية اللي استمرت بتركيا من 1299 لل 1918 مع انتهاء الحرب العالمية الأولى. هون اجى التغيير. أردوغان يلي اسمه إسلامي، انتبه، رجب سميه بيو على الشهر بالسنة القمرية. تصور لأي درجة بيو ملتزم، حطوا من مدرسة دينية ملتزمة جدا. وحتى بيخبروا أساتذته أنه مرة بالصف أحد الأساتذة أو أحد المشايخ طلب من التلاميذ يصلي، قال له مين بيدير هذا الصف هلأ بيعمل مثل دور إمام أو شيخ جامع؟ رفع إيده رجب طيب أردوغان، قال له أنا. قال له لحظة، تما يركع على الأرض، حط له جريدة. بيجي تيركع على الجريدة بيلاقي بالجريدة صور نسوان منا مقمطة أو بيقولوا صفور الوجه. يعني قال له ما بركع هيك جريدة أنا، هيدي منا ملتزمة دينيا. ساعتها الأستاذ بيقرب بيسلم عليه وبيقول له بطلق عليك لقب شيخ الصف، مثل يعني بمعنى مزاجي مثل إمام الصف. وصار دائما هو ليدر لهذا الصف من الناحية الدينية أو الإسلامية. تصور، عم بعطيك مثل صغير، كان بعده طفل، وهون أكثر من هيك كان يبيع كعك بالشوارع ويبيع بطيخ ويبيع لمناضة حسب الموسم، تيجمع مصاري ويروح يعطيهم لبيه تيقدر يعلم إخواته. هيدا ركب طيب أردوغان أو أردوغان هو يلي يوما ما سيصبح رئيس بلدية اسطنبول ورئيس وزراء تركيا ورئيس تركيا. لكن رئيس بلدية اسطنبول هذا من سنة 94 لل 98، 4 سنوات. نبشت شوي، شفت شو عم بيصير بهالفترة، لقيت انه في اشياء كتير مهمة عملها بهالفترة. كان في عندهم مشكلة نفايات مثل مشكلتنا واضرب حلها بفترة كتير قليلة. دفع جزء كبير من الديون يلي كان عندها اياها المدينة، وحسن الوضع. يعني اشياء جيدة ومهمة، ولكن اضطر يوقف وينحبس. تقول لك هو من صغرته توجه إسلامي كان كتير كبير عنده. هلا مش بالمعنى التطرف، الالتزام شيء والتطرف شيء تاني. هو فات بالأحزاب مثل حزب الفضيلة أو حزب الرفاه يلي كان ينحلوا لأنه عندهم تطرف إسلامي. وبتركيا ممنوعة هيدي. حتى بإحدى خطاباته استعمل أنه المساجد هي سكناتنا، يعني المسجد والناس اللي بقلبه هودي سكنات عسكرية. يعني تصور عم بيروح بالآخر لالتزامه الديني أو إذا بدك تطرفه، يعني بس نحن عم نحكي بدولة علمانية.
حلوا حزب الفضيلة وحلوا حزب الرفاه، واضطر هو يعمل حزب العدالة والتنمية هو اللي بده يكون يوصلوه. وهون قد منه ذكي وهو عمل اقتصاد وإدارة بجامعة مرمرة وكان الأول بالصف، ومع أنه كان يشتغل بنفس الوقت، بس قد منه ذكي عرف أنه الشعب التركي ملتزم دينيا لو قوانينه علمانية، بس بما أنه عايش مع الناس كان يبيعهم ويحكي معهم، عرف أنه الشعب التركي ملتزم إسلاميا، وهو بقلبه وبعقله عدو لأوروبا وعدو لليونان وعدو للأرمن وعدو للسريان، هالشعب اللي يعيش بيناتهم خاصة بالأحياء القديمة، مش السياسيين ولا قادة الجيش. قال لك أنا إذا بمشي بهالتوجه هودي بينتخبوني. مشان هيك فوت على الحبس 10 أشهر. تصور طلع من الحبس رجب طيب أردوغان معه 363 نايب تابعين له، هو ما ترشح ما بحق له، بعده سجله منه نظيف، ما قدر اجى رئيس وزراء لانه كمان سجله منه نظيف. ولكن وقت اجى عمدة لاسطنبول او رئيس بلدية اسطنبول، هالاعمال اللي عملها لصالح اسطنبول النتائج كانت جيدة، نتائج جيدة. يعني صاروا الاتراك بما معناه انه نحن منقرر يا اما بدنا نطلع بشخصيته وباعماله السيئة تجاهه، يا اما بدنا نطلع باعماله كرمال تركيا. وهو حط لهم براسهم للاتراك شغله كثير مهمه، اذا كنتوا معي يعني انتوا مع تركيا، واذا كنتوا ضدي يعني انتوا ضد تركيا. واكثر من مره يقول العلمنه والديمقراطيه لا تشبه الاسلام. وين فاتت هالافكار؟ بقلب الناس يلي بعدهم ملتزمين دينيا. انتخبوه صار رئيس البلدية، إنجازاته 4 سنين ارتبطت مع التزامه الديني، يعني صار عنده دعمين، إنجازاته الهائلة باسطنبول لعبت لمصلحته، يعني صار مثل ضحية هالسيستم، يعني كل ما كانوا عم بيحاربوه كل ما كان عم بيقوى سياسيا. مزبوط. وصل ليكون رئيس وزراء من 2003 لل 2014، وهون بلش التغيير يصير، تغيير بالشخصية، بالتعاطي مع الناس، بالانجازات كمان، لانه الانجازات خفت، ما عدنا بنفس الهمه، ما عدنا بنفس المشاريع الكبيره. ايه بس رح اقول لك شغله، الدخل الفردي بتركيا كان $3500 للشخص. نعم. وقت اصبح رئيس وزراء صار 37,000 مثل الدول المتطوره باوروبا وبامريكا. هي شغله كتير مهمه، بس مش بكل تركيا يعني. لا هي وقت يعملوا يعني الريف التركي بعدهم لهلا بيعانوا من هي بيعملوا تقريبا موين. نعم. يعني في مطارح الدخل الفردي 70,000، في مطارح 10,000 بيعملوا موين تقريبا او 3,000 او 7,000، بس بشكل عام ارتفع كتير كبير. التصنيف العالمي لتركيا قبل أردوغان كان 111، يعني بين الدول الفقيرة. مع أردوغان بعد 2003 صار 16، ووعدهم بال 2023 ما بعرف اذا رح يقدر يعملها، رح يصبح الدولة الاقتصادية الأولى بالعالم. يعني رح يتخطى الصين، الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا. تصور لدرجة عنده طموح، وقايل لهم أكثر من هيك رح أقدر أوصل كل تركيا ببعضها. وأكبر دليل الجسر اللي عمله الثالث. نعم. فوق البوسفور، انه ما بقى ممنوع عجقه السير، مع انه بعد في عجقه سير بس بدنا نخففها قد ما فينا. المترو بدي اعمل نفق تحت البوسفور، هيدا انجاز، يعني عم يعمل مثل ربط فرنسا بانجلترا او ببريطانيا. هيدا انجاز رح يكون مثل ضربه لاعداء اردوغان. طيب في غير سكور، انا عندي سكور كمان للرئيس اردوغان. دولته يعني صارت بالمرتبة 154 على 179 من ناحية الحرية الصحفية. صح. طب هيدا سكور بينبسط فيه؟ لا هو ايه على الصعيد الشخصي مبسوط فيه. ما عم اقول لك انا شغله كثير مهمه هون، يا ريت المستمعين بيركزوا عليها حتى يعرفوا بين مصلحه تركيا ومصلحه اردوغان. صار التركي بيقول لك طب ما هيدا لو ما انه مع الحريات، ولانه عم يغتني، لو عم يغتني، ولو اولاده عم يسرقوا او صهره عم يسرق، ولو الجروب تبعه فايد بفساد. تركيا وين؟ تركيا عم تنجح، خلي يسرقوا هن وتركيا عم تنجح، بنمشي معه. هذا المقصود. هذا الشيء ما كان موجود لما كان عمدة اسطنبول، حارب الفساد. نعم. حارب بقوة بشراسة.
وإذ من كم سنة سمعنا كلنا يلي صار، ولاده طلع أساميهم بكذا قصة وبكذا ملف، المقربين منه نفس الشيء. طب كيف بنتغير؟ كيف بنكون روبن هود من ناحية وبعدين بنصير هيدا الأمير ما عم لك هو بين خيارين جون؟ رح أخبرك شغلة. بال 2013 انتشرت فضيحة بتركيا بتسقط أكبر رئيس وأكبر رئيس وزراء وأكبر زعيم، يلي هي بيع العقارات التابعة للدولة والمحميات يلي من أيام أتاتورك. وبتعرف بتركيا وقت تقول أتاتورك يعني اسم ما حدا بيقرب عليه، صوره بالبيوت، صوره نعم. بالدوائر الرسمية. أردوغان شال صورة أتاتورك من وراء ظهره، حط صورة محمد الفاتح اللي افتتح القسطنطينية. وأكثر من هيك بهالفضيحة يلي بتسقط قلت لك أكبر رئيس، هاي بال 2013 قامت الشرطة والجيش يلي بيكره التطرف الإسلامي أو الالتزام الإسلامي راح ينبش ببيوت الزعماء يلي تابعين لأردوغان، إذا معهم كاش يلاقوا مخبيين أموال غير شرعية بصبابيطهم، بالمطبخ، صح. بالعلب الكريتين، بالديبويات، كاش، كلها مصاري غير شرعية من بيع عقارات تابعة للدولة كانت مصنفة محميات. تصور لأي درجة الفساد. مع هيدا وكله بال 2014 طلع رئيس وانقلب الدولاب، لانه اللي صار بالسنه الماضيه كم حدا من الجيش توقف، كم حدا من السياسيين، كم حدا يعني ما كنت عم بقدر لما اقرا الاخبار بالجرايد اقول يا عمي كيف بتوقف هالقد ناس؟ يعني وين بتحطهم اصلا؟ كيف ممكن توصل لهالقد كميه اشخاص توقفهم؟ وبعدين تعرف شغله، العلمانيين بهاد التوقيفات سنه 2016 بعد الانقلاب بحزيران 2016 بعد الانقلاب، عدد كتير كبير من العلمانيين وقفوا مع أردوغان. غريبة، ضد الدكتاتورية، مع الدكتاتورية، هو مع حب العظمة، عنده حب العظمة، الفخامة كتير كبيرة. مع هيدا وكله العلمانيين وقفوا معه. شو السبب؟ إذا تركيا طالعة طلوع يعمل هودي. هيك صار في هلأ شائع بتركيا، يعني يطلعوا بالترين معه ولا يقفوا هالترين، ما زال ماشي الدولاب. ويمكن نصير الدولة الأولى بالعالم، ونحن بنصير الدولة الحاكمة للعالم الإسلامي. هيك حط لهم براسهم. بس يعني تركيا بلد نعم الدين إسلامي، ولكن العرب هل بيلاقوا تجاذب مع هالدولة؟ يعني هل ممكن إنه الدول العربية تلاقي إنه تركيا ممكن تكون تلعب هالدور؟ أبداً لا العرب ولا الفرس ولا الإيرانية. يعني هن ملاقيين حالهم ولنن أوروبية ولنن آسيوية ولنن عرب ولنن يعني كمان عندهم مشكلة يلاقوا حالهم هن. شو أكبر دليل؟ بسوريا جرب أردوغان يحط إيده على سوريا بال 2011. نعم. دعم الثوار ووعد السوريين والعالم العربي بدي سقط بشار الأسد وحكم بشار الأسد. بما معناه أنا بدي مثل ما سقطت حسني مبارك، هو عم بيقول أردوغان سقط حسني مبارك، بدي سقط بشار الأسد. ولكن ما قدر يخطط ويقشع للمستقبل، لأنه أكيد ما بيقدر يكون في زعيم واحد للعالم الإسلامي السني. ما بدهم يكون في زعيم، بده يكون في زعماء بالعالم العربي، يكون في إذا بدك سني شيعي، يكون في عربي تركي فارسي، حتى يضل الشرق يتخبط ببعضه. هيدي مين بيعملوا؟ الإسرائيلية والأمريكان. يعني لو سقط بشار الأسد وحط إيده أردوغان على العالم العربي وعلى مصر وعلى تونس ودعم للثورة إذا بدك للربيع العربي أو الثورات الإسلامية السنية، كان صار في زعيم سني واحد وكان قوي السنة كتير. وهيدا مش لصالح الغرب. الغرب بهمه إسرائيل، العالم يضل متشتت. أردوغان ما عرف قراها، يعني فشل بالعالم العربي، ومش رح يقدر يكون زعيم للعالم الإسلامي مثل ما وعد الأتراك ومثل ما كانوا السلاطين العثمانيين. هو حاطط براسه أردوغان أنا بدي يكون سلطان عثماني كما بيقولها يعني أجدادنا العثمانيين، وهذا شيء تخطى الزمن. قبل ما ننتقل للعلاقات مع الغرب، نعم. بس بدي اوصل لكلمه منك. لما كان الجيش التركي قوي، نعم. وكان يوقف الناس يلي كانوا يتعدوا على العلمانية تبع البلد وعلى تركيبة البلد، هل ضعف الجيش اليوم لدرجة أنه منه قادر بقى يوقف بوجه؟ هل نجح أردوغان أنه يصير فعلا القوة كلها السلطة هي معه ومش مع الجيش بقى 100%؟ لأن هيدا انقلاب كتير قوي. جرب الجيش بال 2016 يرجع صلاحياته ويرجع العلمنة للمسار الصحيح، ما قدر. نعم اليوم الجيش
قادة الجيش يلي كانت مستلمة زمام الأمور بالسبعينات والثمانينات والتسعينات اليوم حدوا لها صلاحياتها. نعم الجيش كتير ضعيف بتركيا اليوم، الجيش اللي مع أردوغان قوي. نعم بدك تكون مع أردوغان، وهذا أكبر تهمة للضباط يلي جربوا ينقلبوا على أردوغان. قال لهم هودي ضد تركيا، تصور نعم. لأي درجة. قال لهم هو مع الأمريكان، بما أنه الأمريكان ما قدروا خدمونا بسوريا وبمصر وبالعالم العربي لكن عم يتعدوا علينا. هيدا ضرب للعلمانية والديمقراطية والجيش يلي حطوا على السكة الأوروبية أتاتورك. نوصل للعلاقات مع الغرب. كنا نقرأ من التسعينات وأول الألفية الثانية عن انضمام محتمل لتركيا للاتحاد الأوروبي. هالشيء اليوم نعرف أنه صار كتير بعيد. نعم. شو العلاقة مع الأوروبية؟ نعرف أنه مع ألمانيا مش عطول جيدة، مع فرنسا مش عطول جيدة، خاصة مع المواقف يلي عطوها بعض الرؤساء، والولايات المتحدة. وبدك تزيد اليهود، إسرائيل كمان في علاقة كل شيء صار تمثيليات. أو إذا بدك مناكفات من وقت ما استلم أردوغان لهلا مع إسرائيل. مجبور تنحل هالقصص أو مجبورة تنحل هالقصص بالتفاهم بين دولتين. إسرائيل وتركيا ما بيقدروا يتخلوا عن بعض ولا بيتخطوا الخطوط حتى لما وصلوا بتتذكر لما البواخر مضبوط السفينة راحوا على عند الفلسطينية على غزة ونقوص عليهم ونزل أزايف عليهم ونزل، يعني كلها تمثيلية. أو إذا بدك الخطوط الحمر ما بيقدروا يتخطوها. نعم. يعني أنا باخذ مواقف حتى أجزم العالم الإسلامي إلي، كان يقول أردوغان. وحتى بالمؤتمرات الدولية كان يواجه الإسرائيلية أردوغان، بس يرجع بعدين يتقرب منهم. في أول شيء تعاون بالأسلحة كتير كبير، تعاون عسكري. وبيقال أنه أثناء قصف غزة كان ابنه لأردوغان عم بيوقع معاهدات مع إسرائيل عسكرية. يعني اثنيناتهم ما بدهم يتخلوا عن بعض. واكيد وقت تحكي اسرائيل بتحكي امريكا. تركيا لو اخذ على خاطرها انه ما قدروا تسقطت هي امريكا وهي مع بعض قدروا سقطوا بشار الاسد، ولكن كمان تركيا ما بتقدر تتخلى عن امريكا وامريكا بتتخلى عن تركيا. بالرغم من المواقف يلي بياخذوها الاتراك مرات بتحس انه نحن ما بقى بنتكل على امريكا وامريكا تركتنا مش مزبوط. بيقولوا امريكا تركتنا بس بيقدروا يتخلوا عنا. وحتى امريكا ما بتتخلى عن تركيا، هي حاجز للامريكان بوجه الروس وبوجه الايرانيه. يعني اذا بدك تقول امريكا حاطه هالعالم قدامها مثل لعبه الريسك وبتعمل مصالحها. انا ما بزعل تركيا لاقصى الحدود، بزعلها شوي بسوريا بس بقدر اعطيها بغير مطرح. نعم. بقدر اعطيها على الحدود، بخلوا الامريكان يفوتوا شوي على الحدود السوريه ولكن ما بخليهم يسقطوا بشار الاسد. هلا في كتار رح يستغربوا امريكا ما خلت يسقط بشار الاسد. نعم بالموافقه انه روسيا تفوت على سوريا وتحط جيشها بسوريا، نعم هي ما خلت يسقط بشار الاسد. وبما معناه ضربت امريكا وروسيا وايران ضربوا داعش ضد تركيا. ابنه لاردوغان مول داعش الى اقصى الحدود، مول داعش وكان يشتري منهم البترول ويبيعوا لاوروبا. لما كان ينحكى عن هالدول يلي عم بتدفع مصاري او عم تشتري البترول من داعش، يعني كنا نقول انه عم بيحكوا عن تركيا ولكن ما كان في بركي مقالات بتاكد هالشيء او بتثبت البترول. اذا بتتذكر بهديك الفتره رخص البترول. نعم. من وراء تركيا تشتريه وتبيعه للعالم برخيص، وهون صفقات المال طلعت. طيب هيدا فساد، هيدا يعني هيدا قمة الفساد. شو بدك تسميها هيدا؟ اورجنايزد كرايم. اذا بدك المجاهدين فيك تسمي اللي بيسموهم المجاهدين او هن الارهابيين يلي يجوا من اوروبا ومن امريكا ومن استراليا، كيف يفوتوا على سوريا؟ مش من لبنان ولا من الاردن، يفوتوا من تركيا. وكان مثل كانه حملهم العصا اردوغان. انا اذا بتوقفوا بوجهي انا بخلي الارهابيين يروحوا. واخذ مصاري من يومين، اخذ مصاري من الاتحاد الاوروبي من وراء الاستيعاب للمهاجرين، لان كان يخلي المهاجرين يروحوا على اوروبا عن طريق تركيا ويخلي الارهابيين يجوا من اوروبا وامريكا واستراليا على سوريا. طيب وهلا لوين؟ يعني اردوغان لوين اذا فينا نقول؟ هلا يعني صار رئيس جمهوريه من 2014 لليوم، بعده مبلش. نعم. ولكن هلا مع صلاحيات واسعه كثير، وسع صلاحيته، عمر قصر
يعني خيالي كلف مئات ملايين الدولارات. هذا بده يتركوا القصر يرجع على بيته. انا بشك هلا هن عم بيقولوا بعد عنده ولايه وحده، بغير النظام، بغير الدستور، مثل ما عملوا هلا نظام رئاسي، هو كان نظام برلماني. تفضل. عملوا نظام رئاسي، ولكن هذا القصر نعم خيالي. 670 مليون دولار بعتقد، 1100 اوضه. هون الكبر والمساحه مهم كتير، ولكن يعني يسمح لي بس الشغل بالتفاصيل منه شغل حلو، منها هندسه حلوه كتير. ما في ذوق كتير بالهندسه، ولكن في شغل جبار اكيد انعمل ومساحه كتير كبيره. القصور ايام العثمانيين وحتى مع اتاتورك كانت هندسه ارمنيه، هي الفرق. يشتغلوا تفاصيل يشتغلوا بذوق. نعرف الفن الارمني بسمعها بجن. ولكن هون بنشوف الصور اللي عم تمرق، عم بيجرب هون مع مرته يلي هي ايده اليمين، عم بيجرب اتاتورك قد ما فيه يلعب على الاصدقاء والاعداء مع بعض. يعني روسيا بيتقرب من ايران، بيتقرب من روسيا، بيتقرب من العرب، بيرجع ببعد عنهم، بيرجع بيضربهم. ولكن اذا بدنا نعمل خلاصه سريعه، ناجح بالداخل ولكن لحد هلا فشل بالعالم العربي، عم بيحطوا الحدود وعم بيخلوه يوسع جوانحه مثل ما هو عمله. وما راح يقدر يفوت على الاتحاد الاوروبي مثل ما فشل بالعالم العربي فشل باوروبا. دكتور عماد مراد، شكرا للحلقه الحلوه والمعلومات كلها عن رئيس رجب طيب اردوغان. ناخذ بريك وبنكمل اللايف. اهلا وسهلا.